غير كلين دي هكمل جرجن عرسا خنس كهذا جن نفاميلون ياو يقرتا خنس غير كلي كم استحقوس كحاسيه سلستهالكو كومنت مالتي نمق حاسيه زدالي نخنا سلام كمي حديركم كمي وعلكم كمي يمشيكم بساعاتك أزازرهم عمل العالم اتركوا كرة خاتاتلتي نايزا channel أنا زغافير مسجن سلامي كمتي سلام زلقوا سلام كتكونوا ناتمنقوا مباركة نوزا فيديو اختاتنا لكم لايك شير سبسكرايب ناقوركم متوعكم أي فليني كلكم فتي نايلم عندي أديانا ويكعات بستنا دمو بفلي زبالة أرستي إيو مزيكم زلقمو اسكا فيديو فسامة حاوركم كتكاتاتلوني بتحتنا يحاتت نيقرتا قلطفات دينا تبل أرستي حيزلكم مزيلكم نيقرتا قلطفات دينا يقرتا كتحاتت قلطفات ديكم انتو خوينو ملسكم بحق إيا زولكم كلو زتعدو لكم بلزات نسبات نسكم يخم جيجا منابرتي دك سبات يو جيجا زيكون أو جيجا خا منواريو اتي زخفة كاو زجدد خا جيجا خا أمين كان جيجا خا تقبلك أو كنتي يقرتا حاتيتكا كاو جيجا نيس أسب مخان جيجا خا نختشفن توسخ جيجا مفصام يو أتوم سبات نجيجا خا أمين كا يقرتا محتات مالت اكون عقارفتا نتي زبدل كا يسب كا نايلي بيدي بس يو ننفسخا كاب جيجا نيس أجيركا نتي زبدل كا يسبون بزعبخا حما كاب محساب كيمتا أو لبو كاب محازن أقالاجيل كايو ألخا مالت اكو ايو حق إيه قالت عبتنياتات زسرقم سبات يقرتا مستحاتهم كم زسعارخان كم زسنفوخان نوسهم أمينهم جيقنا خخون الكازفتنو ألو يقرتا بمحتات كاجين امانني نسخا اخا بلحين حيا بالحات كان حيل خان ترئيوم زلخا يقرتا حيل ايو اتي يقرتا قبل زخئل كا نتا نزان نبرلا عالم قدماي كلتا عصف سبك مزلو حيال سبيو يقرتا ختحاتت دفرات يدليكا ايو نزي دفرات زي حسكا يقرتا ختبل تخيلكا امنني حيا سبيخا يقرتا حدقات ايو يقرتا نختبل كتبقاس كلخا لعلو كلو اوشتقا نقيسو زلو حدقات ايو بدل سلازي فتصمكا طراي ايكون كان يقرتا تحدد بدل كيف فتصمكا اون اوشتقا حدقات أفلفلكا تبدالي كون كان السقا يقرتا تحطلو أقاطامي عليو يقرتا تعقست ايو يقرتا نختبل قرو انت دقا خوينكا كندو بزوح وصا بحري زخون تعقستي عليكا ناي بحقي تعويتكا تفلت دو تعقست زواننا سبعوت مخانو او تعقستي عاوت دا انبر ودقات يلن يقرتا رفتا ايو أب جلا أقطعمتات دحري يقرتا زحاتت كالو دقايق ذكرن كمي وشت غارفتا وريسوو حقوس دو علخا كمي دا أزيت حقوس اتي زخبدت صور وشت خاكو الرقف كايو رئيكم حواتي أب يقرتا أب يرفتا إيزلو وشت أو قصانت كتركب يقرتا مبال لمد يقرتا لبونا ايو اتي يقرتا زبل سب بحقي يبلكم علهو اتي لبام سب ايو فرهات زغابيهر زلو سب ايو لبام سب مالت كا نخلو نغني نغرات نغني أونزفو نتي سناي مكسب زخاني نغرات زقدم أو يقرتا مكسب انبر كسارا كم زيلا أمينو كا يقرتا نمحتات أي حافرين ايو لبام سب كابلومي حالفو نصباح زليلو ايو نسب كساب زخانة كا نصباح مس قمتو خصبه أي مرصن ايو لبام سب كابلومي حالفو نصباح زليلو ايو نسو كساب زخانة كا نصباح مس قمتو خصبه أي مرصن ايو ገለ ሰባት ይቅርታ ንኽሓቱ ክሳዶም ዘድንኑ ኣለዉ أنا بتعمي زجر مني يقرتا محتات مالت كا حيال سب مخان
እኳ ንነብስኻ ተለልዮም ዘለኻ ሓያል ሰብ ኩሉ ግዜ ርእሱ ምሰቕንዐ እዩ። ንነብስኻ እሕይል ይቕርታ ብምሕታትካ ናይ ስዕረት መንፈስ ኣብ ውሽጥኻ ኣይኣቱን። ይቕርታ ዝሓትት በሊሕ ሰብ እዩ እሞ ኣፍ ልብኹም ነፊሕኩም ይቕርታ በሉ። ስለዚ ክቡራት ተኸታተልትና ዝነበረና ቃለ እግዚኣብሔር እዚ ይመስል። ካብዚ ብዙሕ ተማሂርና ክንከውን ተስፋ ይገብር። ቂምታ ፋይዳ የብሉን፣ ካብ ቂምታ ዝርከብ ነገር የብሉን። ስለዚ ንኩሉ ነገር ዋላ ደኣ እናተበደልካ ይቕርታ ተልካዮ ንዕኡ እዩ ዝፅፅቶ እምበር ንዓኻ ግን ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ ማለት እዩ። ስለዚ እግዚኣብሔር ኣምላኽ እዞም ኣሕዋትና እዚኦም ልዕላው ልቦም ይምለሶም ማለት እዩ። ምክንያቱ ሊሊ ሓፍትና ናብቲ ንቡር ዝነበረቶ ሓዳራ ክትምለስ ትደሊ እያ ማለት ይቕርታ ንክትብሎ እውን ኩሉ ነገር ተረዲእዋ ይቕርታ ክትሓቶ ትደሊ እያ። ኣሌክስ ደሞ ከም ዘቕበፀ ኢና ርኢናዮ ነርና ኣብ ዝሓለፈ ቪድዮታትና ማለት እዩ። ስለዚ ኣሌክስ ሓወይ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ላብ ልብኻ የብልካ። ይቕርታ ናይ ልቢ ኣማት እዩ። ተኾነ ንስኻ ንሳ ኩልኹም ይቕርታ ተዋሒልኩም ብፍቕሪ ከምቲ ዝነበርኩምዎ ክትመፁና ኢና ደስ ዝብለና። ምክንያቱ ሓሊፍኩም ኢኹም ክንደይ ነገር ይቕርታ ደሞ እናተባሃልኩም ፀኒሕኩም ኢኹም ለፍቀረ ልቢ ኣይቕየምን ኢልካያ ኢኻ ኣብ ዝሓለፈ። ስለዚ ለፍቀረ ልቢ ስለዘይቕየም ላፍቲ ዝነበርኩምዎ ሂወት ተዝምለሱ ይምረፅ እና ክቡር ሓወይ ጌጋ መናብርትና ስለዝኾነ ግድን ማንም ሰብ ይጋገ እዩ ይወድቕ ይትስ እዩ። ስለዚ ለፍቀረ ልቢ ኣይቕየምን እና እዛ ሒዝካያ ዘለካ ደግሞ ብዙሕ ነገራት ሒዝኩምዋ ፎቶ ተልዒልኩም ኢኹም ብዙሕ ነገራት ከም ዘለዋ ዝሓለፈ ገሊፅኩምና ነርኩም። ምክንያቱ ብደም ምፍርራም ማለት ንስኻትኩም ትፈልጥዎ ኢኹም እና ናብ ዝነበርኩምዎ ሂወት ተመለሱ እና ክቡራት ቤተሰበይ ዝነበረና ፀንሒ ዝመስል ሰናይ ቅንያት ይኹነልኩም።